عمرك حسيتي ان كل كلمة حواليكي كأنها ليكي انتي؟ حد بيضحك يبقى كأنه بيضحك عليا، حد بيتكلم وصوته عالي يبقى ده يقصدني انا وبيلقح عليا بالكلام وعاوز يفهمني حاجة. مدير يعدي من جنبي في الشغل يبقى انا اكيد عملت حاجة غلط في الشغل وهو عاوز ينبهني، وافضل طول الوقت افكر افكر افكر. اذا كان ده بيحصل لك فهو بيحصل لمجموعة كبيرة من الناس، بس برضه محتاجة ان انا ابقى فاهمة ايه اللي بيحصل جوايا. في نوع كده من التعب بس ما بيظهرش علينا قوي، بس بيأثر فينا وبيتعبنا، يخلينا ان احنا نفهم الامور بشكل غلط، يخلينا ان احنا حساسين زيادة عن اللزوم، يخلينا ان احنا نترجم كل حاجة حوالينا بطريقة مختلفة تماما عن الحقيقة اللي موجودة. النوع ده بيعاني منه ناس كتير، اسمه الهشاشة النفسية. ازاي اكون انا هش نفسيا من جوايا، وده بيأثر في حياتي وبيدخلني في مشاكل كتير جدا جدا بيني وبين نفسي بعيد عن الناس التانية. خليني احكي لك قصة سارة. سارة دي كانت بنوتة جميلة جدا، ناجحة في شغلها، كانت بتشتغل شغلانة محترمة، وكانت بتقدم الخدمة لكل زمايلها بدون مقابل، وعندها استعداد انها تخدم اي حد في مجال العمل، وكانت متواضعة جدا مع الكل. بس كان عندها مشكلة ان لو المدير طلبها انها تعدل جزء في شغلها او ان هي تعيد صياغته من اول وجديد تاني، كانت بتقوم الدنيا وما تقعدش. كانت بتعتبر ده نوع من انواع الفشل في العمل، وان ما ينفعش ان حد ينقدها لان هي الزابست في شغلها. كانت لما تقعد مع مجموعة من صحابها وكانت تتكلم او يناقشوا قضية معينة، كانت تتعب جدا من الخلافات في الرأي، وان ازاي هم بيجادلوا وهي واخدة ده بشكل ومحمل شخصي عليها. كانت لما تيجي تتكلم مع حد او لما تيجي تبعت مسج لحد والشخص ده ما يردش عليها بسرعه، كانت تقوم الدنيا. لا ده نوع من انواع الاهانه. طب انا زعلت فلان ده في ايه؟ طب انا عملت ايه؟ طب انا سويت ايه؟ وكان اليوم كله بيدور بنفس الطريقه. لما كانت ترجع البيت ما كانتش بتبقى تعبانه من شغلها، لا هي تعبانه من اللي كان في تفكيرها وفي مخها، وطريقه التفكير والتحليل وطريقه النقد وجلد الذات اللي هي بتمر بيها. الموضوع مع سارة موقفش عند الشغل وبس، الموضوع عدى الشغل بكتير. بدأت سارة تفكر أعمل إيه علشان أنا أخلص من كل الطريقة والحاجات اللي بتزعلني. بدأت تبعد عن الناس حبة حبة، بدأت ما تردش على رسائل الناس على الواتساب وعلى الموبايل، بدأت إنها تبقى منعزلة وقاعدة لوحدها طول الوقت. مع الوقت بدأت ثقتها بنفسها تقل، بدأت تدخل في مود اكتئاب. ولما تيجي تكلميها تقولك إيه؟ انا محدش فاهمني، انا مش عارفه اعمل ايه، عايزه اعيش لوحدي، عايزه اعيش في مكان مهجور، محدش يعرف عني حاجه ولا انا اعرف حاجه عن حد، ده محدش فاهمني، انا كل ما بكلم حد الناس بتزعل مني، الناس مش فاهماني. كل دي اوهام هي في مخ ساره. هي لا حد بيزعل منها ولا الكلام، الدنيا بسيطه والتعامل طبيعي جدا، ولكن ساره كانت بتصب كل حاجه بتحصل على نفسها. هنا اقدر اقول ان ساره بتعاني من هشاشه نفسيه عاليه جدا، والهشاشة النفسية دي للأسف بدأت تخسرها نفسها وتستنزفها حبة حبة من غير ما هي تحس. لحد ما جه يوم وسارة سألت نفسها سؤال مهم جدا: هو معقولة كل الناس اللي أنا بتعامل معاهم دي، كل الناس اللي موجودة حواليا مركزين معايا أنا؟ مركزين في أكلي ومركزين في شربي ومركزين أنا بعمل إيه وناجحة في إيه في شغلي وبفشل في إيه في شغلي؟ خلاص أنا بقيت محور الكون، الناس دي كلها مركزة معايا أنا؟ وهنا كانت بداية التغيير، وسارة بدأت تقف مع نفسها وقفة بجد. عملت ايه بقى؟ بدأت تتواصل مع أصدقائها المقربين قوي، وبدأت تقعد وتحكي معاهم وقولوا لي بجد، هو أنا عادية ولا أنا مقفورة حبتين؟ ردوا عليها وقالوا لها ايه اللي انت بتفكري فيه ده أصلا؟ اللي انت بتتكلمي فيه ده محدش فاضيله، احنا فين وانت فين ودنيتنا وحالنا، احنا ممكن نكون بنتناقش مناقشات عادية، انت اللي مش قادرة تتقبلي اي جدال في المناقشة. ده مشكلة فيكي انت مش فينا احنا، انت اللي واخدة الامور بحساسية، وبعد ما حلقة النقاش بتخلص بنرجع تاني ناكل ونشرب مع بعض ونخرج مع بعض وكأن شيئا لم يكن. والشغل ده عادي، عادي، احنا بننجح في حاجة وبنفشل في حاجة وبنتدرب في حاجة وبناخد تدريبات وبنحاول نطور من نفسنا. هنا سارة فهمت ان هي عندها مشكلة كبيرة جدا، وان الهشاشة النفسية اللي عندها دي هي اللي عملت فلتر ما بينها وما بين الناس، وهي بتشوف كل الناس والدنيا كلها من خلال الفلتر بتاع مخها اللي بيوريها الناس بالطريقة بتاعتها.
لو انت شبه سارة ركزي بقى معايا. اعمل ايه علشان انا اخلص من الهشاشة النفسية دي؟ اول حاجة وقفي التفسير التلقائي. بلاش تفسري كل حاجة. بلاش تقولي ده فلان ده كان بيتكلم بالطريقة دي فكان يقصد حاجة. بلاش تقولي ده الست دي كانت بتلمح وكانت تقصد حاجة. بلاش تقولي فلانة ورتني مثلا صورة معينة او سمعتني حاجة معينة علشان تخليني افهم حاجة معينة. بلاش. وقفي التفسير التلقائي. تاني حاجة افصلي بين الحقيقة والاحساس. في حاجات حقيقية فعلا بتحصل، بس مش دايما احساسي بيكون صح. ممكن تكون حاجة حصلت بجد، ممكن تكون كلمة اتقالت بجد، بس المعنى المضمون جواها مختلف تماما عن اللي انا حسيته. فحاولي دايما تفصلي بين ده وبين ده. 3. قللي جلد الذات. انتي مش تحت اختبار طول الوقت. محدش فاضي يحط عدسة عليكي ويقعد يتفرج عليكي طول الوقت. ده مش في دماغنا خالص ولا في العصر اللي احنا فيه خالص. فانا مش لازم اكون مثالية على طول الخط، وان انا لازم اعمل كذا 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 خطوات ثابتة ودقيقة والدنيا جميلة وان انا مثالية طول الوقت. لا، انا ممكن اغلط، ممكن ما اغلطش، ممكن اعمل حاجات كتير. نقلل جلد الذات، نتصالح مع نفسنا شوية. لو انت وصلتي معايا لحد هنا وعجبك المحتوى اعملي لي لايك واشتركي في القناة، وتعالي نشوف الخطوة الرابعة. رابع حاجة وسعي حياتك، كبريها، ركزي على نفسك. حاولي ان انت تطوري من نفسك اكتر من كده، طوري من مهاراتك، طوري من امكانياتك، انجحي في شغلك، اتعلمي حاجات جديدة. اركز على اولادي، اركز على مستقبلهم، اطورهم، اصاحبهم، اشوف مشاكلهم. وسعي حياتك على قد ما تقدري. رقم 5 اللي هي اهم حاجة واعمق حاجة واصدق حاجة واقوى حاجة، قربي من ربنا. مش هروب، قربي من ربنا، حب، امان. الاحساس اللي انت بتحسيه لما تقربي من ربنا بيخليكي تستغني عن كل اللي انت فيه ده كله والهشاشة النفسية اللي انت فيها. ان كنت بتقطعي في الصلاة صلي، ان كنت ما بتدعيش ربنا ادعي، اتكلمي معاه، قربي من ربنا وشوفي ايه اللي هيحصل لك. كل الفلاتر اللي انت حطاها ما بينك وما بين الناس وما بين الدنيا كلها هتتشال، هتشوفيها بشكل تاني، هتشوفي الناس وهتشوفي المواقف بشكل تاني، لانك بقربك من ربنا انت بدأتي تستغني عن كل اللي حواليكي. اقدر اقولك انك انت لو حبيتي انك انت تطلعي من الهشاشة النفسية دي التزمي ب5 خطوات اللي انا قلتهم. انت مش محتاجة كلمة حلوة من حد علشان تمشي اليوم كله بطريقة حلوة، وانك انت تكوني انسانة ناجحة، وانك انت تكوني شخص معطاء وجميل. مش محتاجة ان انا اسمع كلمة تزعلني او يكون فيها نقد تقدر ان هي تقلب لي حالي اليوم كله. اللي عايز يقول كلمة حلوة يقول، اللي عايز يقول نقد يقول. اهم حاجة ثقتك بنفسك، وتكوني انت مركزة كويس جدا على حاجة مهمة، ان مش كل اللي بيحصل حواليكي ليكي،